السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم ساندويشات. كي فات سيدنا رمضان غادي تتلفنا دروك في الفطور وفي العشاء. نديرو بالشي اللي كاين نسلكو هذاك الفطور. كيما انا كانوا باقي لي شوية صوالح من رمضان في الفريجيدير، جبتهم ودرت بيهم هاد les sandwichs. نتوما تاني لكم الحرية ديروهم بال thon، انا درتهم بال thon، نتوما ديروهم بال thon، ديروهم بشوية كفته، ديروهم ب les escalopes، كما تبغيو، كل واحد و le goût نتاعه. المهم تشوفوا الطريقة. جاو شابين طريين محمرين، نتمنى تسيوهم. بسم الله. انا درت كمية صغيرة، تبغيو تضعفوا المكونات ضعفوا المكونات. درت 5 نتاع les sandwichs. درت كاس تاع ليموناد تاع 200 مليلتر عبرت بيه، درت كاس فرينه، كاس سميد دق تاع العجين، درت معلقه كبيرة خمارة تاع العجين، معلقه كبيرة لحظة ولا حليب بودره، ودرت معلقه صغيرة ملح، ودرت نص معلقه كبيرة سكر غير باش يعطينا هذاك اللون احمر شباب. خلطت هذوك النواشف وزدت لهم 3 معالق كبار تاع زيت الزيتون. تبغيو تقدروا ديروا الزيت normal، تبسوها غاية هذيك الزيت مع هاد الفرينة والسميد، دخلوا فيه غاية الغاية هذيك الزيت. عاد نجيبوا الماء دافي، هذاك الكاس اللي عبرت به تخليه كاس قل ربع تاع الماء دافي، ماشي كامل الكاس، كاس قل ربع تاع الماء. عجنتها غير شوية. Bien sûr ما ديروهاش طرية، هذه ماشي كيما المطلوع، ديروها شوية قاصحة كيما اللي نديرو الكسرة. C'est bon، غير لميتها ودرتها في sachet وغطيتها وخليتها تريح ربع ساعة. هذا ما كان، هذه ما تخمرش بزاف هاد les sandwichs، غير ربع ساعة. C'est bon، بعد ما ريحوا ها هي دي نعاود ندلكها غير خفيف ظريف، غير باش نرطبها شوية، ونعاود نخليها تريح 10 دقائق. هاي غير رطبتها غير دقيقة دلكوها، هذا ما كان. عاود غطيوها وخليوها تريح 10 minutes. من بعد 10 minutes ها هي دي نديرها des boules صغار. ديروا الزيت في يديكم باش ما تلصق لكمش العجينة. انا قسمتها على 5. عاود نغطيوهم بال papier film ولا ب sachet ولا، وعاود خليهم يريحوا 10 دقائق باش كي تكونوا تورقوا فيهم العجينة ما تولي لكمش، ما تغبنكمش. كيما راكم تشوفوا العجينة راها قاصحة ماشي طرية، باش تساعدكم في الخدمة. نغطيوهم papier film ونخليهم 10 دقائق. نوجدوا الصوالح اللي غادي نديروهم la farce. كيما قلت لكم تقدروا طيبوا كفته ب la sauce، تقدروا طيبوا poulet haché، تقدروا طيبوا كيما تبغيو، تقدروا ديروا غير الفرماج وشوية نتاع ال pâté ولا كاشير، اي حاجة تكون عندكم تقدروا ديروها في هاد les sandwichs. اسكالوب تاني تقطعوه دق وتقليوه وديروه مع الفرماج، لكم الحرية. نجيب papier cuisson باش يساعدني، surtout انا ننجم نورق هكذاك، بصح بغيت نوريها الطريقة للمبتدئات اللي ما يعرفوش، يخافوا العجينة تلصق لهم في ال plan de travail. جيبوا papier cuisson وديروا فيه العجينة وحلوها بالوراق. انا درت الهريسه ولا الحار من تحت، درت شوية كانت بقيت لي sauce tomate تاع البيتزا، درت شوية نتاع la sauce tomate فوق الهريسه. عاود درت فروماج طري، اي فروماج يكون عندكم، حتى تاع les portions normal ديروه. عاود جبت ال thon، كيما قلت لكم تنجمو تعوضوا ال thon بحاجة واحدة اخرى، ولا ما كانش كامل ديروا غير la sauce والفرماج والهريسه حارة تجي شابه. Malgré لا ما كانش حتى حاجة من هادو تقدروا ديروا غير la sauce tomate مع الفرماج وتجي شابه. هذا ما كان. تقلبوا هذاك ال papier وديروا الماء في les côtés نتاع هذيك العجينة باش تتبلع لكم كامل les côtés، غير هكذا دهنوها بشوية تاع الماء وبلعوها باش ما تنحللكمش. انا نطيب في الطاجين، الطاجين كنت مسخناته، دهنته غير شوية بالزيت باش تعطيني ديك la couleur شابه حمراء. وتحطوا هاد الساندويتش، كي تحطوه تبقاو تدوروا فيه، ماشي غير تحطوه وتخليوه وتعاود تقلبوه، لا تبقاو تدوروا فيه تدوروا فيه حتى يحمر كامل، كامل الجوانب يحمروا. عاود قلبته، عاود راني كما تشوفوا غير ندور فيه ندور فيه. لازم ديروا هاد الطريقة تاع الطياب باش ما يجيكمش جهة طيبة وجهه خضراء. دوروه على كاع les côtés. راني دايرة النار متوسطه، ماشي زايدة بزاف وماشي ناقصه. قعدوا تديو وتجيبوا فيه حتى تحسوا باللي طاب. بقالنا هذيك le côté التحتاني، وقفوا هكذا le sandwich وخليوه يطيب من تحت. كما راكم تشوفوا جا محمر طياب نتاعه، جا هذا هو ماشي كامل حمر وماشي جا doré شباب. طيبوا بديك الطريقة، نتمنى تجربوهم وراهم جاو بنان وشابين.